لازم تاخذ الكروه حضرتك، قول لي ايش قد؟ هسه عم اعتبريها هدية سلامة وصولك. اي سلامة وصول؟ شنو انت تعرفني؟ اعرفك. شكرا. هلا مرحبا، الحمد لله على السلامة عمري. طبعا لك وحشة كلش كبيرة بقلبي. أنور. شلونك؟ يعني تعوفين حسام اللي هو أغاتك، تجين على هذا؟ وهذا ذوقك؟ شلونك؟ والله الحمد لله. انوار، هذاك ابو حسام ايش عنده جاي هنا؟ اكيد جاي عليك. وهو شلون عرف اني موجودة هنا؟ اكيد واحد من اصدقائنا قايل له اليوم انت وصلتي. ايش قد نذل، عبالاني سهلة مثل صديقاته. شنو رايك نسوي خطه ونقلب السحر على الساحر؟ شوف هذا المغرور الشايف نفسه بتشوفه ويتصور اني ما اعرفه، وانا اعرفه من زمان واعرف سوالفه كلها. امشي خل نروح له، خل اشوف اوادمه شنو. لا صمت. حسام شلونك؟ لا مستحيل. رحاب أنور جابكم هنا. انت جابك جاي وحدك لو منتظر احد؟ لا بس. ايه بس منتظر رحاب مو؟ احكي لا تغلس. وليش انتظر؟ ايش مدري ان هي جاية اصلا. لا عاد منتظر منو؟ ليش مهتمة تريدين تعرفين منتظر منو؟ غيرانه؟ على شنو تغار؟ منو انت حتى تغار منك اصلا؟ وش وقت تسالني لي؟ خو اسالها هي. زين اذا ما منتظرني منتظر منو؟ هاي اجتي هاي الحلوة بدها تدفع بالجنط، اكيد تنتظرني صار لها هواي. ورخصتكم. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. نورتي، نورتي العراق. تفضل، محتاج شيء؟ اكيد محتاجه تاكسي مو؟ والله دا اشوف هنا، شفت التكاسي دا اخذ واحد. انا تاكسي، هاي سيارتي هنا طاقة، هاي السوداء. لا، شوفيها. لحظة، لحظة. تعال، هاي لحظة، سيارتي. لا قصدي التاكسي، هاي مالتي موجودة، تعال. هي هاي التاكسي مالتك؟ اي. غريبة. ليش غريبة؟ لو لا تشوفيها صفرة حتى تقولي انه هاي تاكسي. يعني انت تشتغل بسيارة مثل هاي تاكسي؟ ما ادري. لا عادي، بس انه خطي مطار وهيجي، فاشتغلوا بيجي السيارة حتى الزبون يكون مرتاح. تفضلي. لا لا شكرا، انا راح اصعد ورا. لا مو البيبان ورا center lock مالتها واقف فما ينفتحن. تفضل صعد لي قدام. استغفر الله. انت يا شو اسمك؟ عافية لا تنسى ولا جنطة. ها؟ ولا جنطة من الجنط تنساها. ما اشتغل عند الخلفوك. شنو ايش قلت؟ دا اقول لك بخدمتك. بخدمة الخلفوك. انت تدلين بيتكم لو شنو الموضوع؟ هسه انطيك ال location. Okay. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ايش قد الأجرة؟ لا أجرة شنو؟ خليها علي هالمرة. لا شكرا، بس قول لي ايش قد الأجرة لازم تاخذ. هسه مو قلنا خليها علي. المرة الجاية غير شيء. أي مرة جاية؟ لحظة. لازم تاخذ الكروة حضرتك، قول لي ايش قد؟ هسه عم اعتبريها هدية سلامة وصولك. أي سلامة وصول؟ شنو أنت تعرفني؟ أعرفك. سهلة، نتعرف. شو اسمك؟ وأنت منو حتى أنطيك اسمي؟ ما لك علاقة باسمي. على كيفك أمل، هسه ايش قلنا لك؟ أمل؟ لحظة، منين عرفت اسمي؟ اسمك امل وجاية من لندن، يعني نسيت انا اخذت الجنط منك وهاي اسمك مكتوب على الشركة مال طيران. wow، انت قوي الملاحظة بشكل مذهل. طبعا مهندستنا. وهاي منين عرفتها؟ هيك كتب المراجع ما يشيلوها بس المهندسين، وبالاخص المتخصصين بهندسه الطاقة. ومن شكلك هذا احب اقول لك انه انت كنت متخصصة وتدرسين هندسة بلندن، صح؟ اني من الاول حسيت انت مو سايق تاكسي، لان ماكو سايق تاكسي عادي يعرف بمراجع هندسة الطاقة. لا، مو لان حضرتي دائما اوصل مهندسين، بس اللي مستغرب منه انه دائما البنات المهندسات اغلبهن يتخصصن ببرمجيات، تصاميم، هالاشياء ال cute مال البنات. يعني مو غريبة واحدة مثلك بشكلك اسف يعني انها تتخصص بهندسه الطاقة. ومو غريبة حضرتك هواي تتدخل؟ مالك علاقة، نزلي الجنط، اريد اروح رجاء. okay، صح. وصوج صوج اريد اتعرف عليك ترى. تأمريني بشي بعد؟ لا شكرا، بس قول لي ايش قد الكروه. اهو رجعنا لنفس السالفة، يا ابو دعت ابويا ما اخذ. لا، على اي اساس ما تاخذ؟ اشو تاخذ غصبا ما عليك. هاي شنو؟ bye. لحظة، اوقف اوقف، وين رايح؟ اوقف. مو اذا اوقف راح اتعبك وانت تعبانة، وانت مثل ما تقولين انا هواية احكي واتعب. والله غريب هذا الولد، بس دمه خفيف. لحظة، جنطتي جنطتي، اوقف اوقف.